السلام عليكم، مرحبا بكم sur Mina Cuisine Astuce. ان شاء الله تكونوا كامل بخير اي بون سونتي. اليوم جيتكم افيك لا روسيت تاع لي موفان ولا دي مادلين يجوا بزاف خفاف ملاح بوغ السحور للقهوه ولا لو غوتي تاع الدراري. دونك هادو درتهم بيان افون رمضان مي جي با بو نبارطاجي معكم لا روسيت حتى اليوم. دونك شوفوا كيفاش يجوا فريمون هايلين وبزاف خفاف. بون هنا بون حنطيبهم في هادوما، ولا ما عندكمش ديروا لي كيسات اوردينير. دونك هنا نسحقوا 2 حبات بيض، 150 غرام تاع السكر، 150 مليلتر تاع الحليب، و100 مليلتر تاع الزيت. نسحقوا ان ساشي لوفور شيميك، لا فاني، 250 غرام تاع لا فارين، و لي بيبيت دو شوكولا مع دو شوكولا تارتيني. دونك هنا شوفوا راهي بارك هاد البيضه فيها دو جون. و ان بوتي بوسان. دونك فوالا نحط كلش في ان بول ولا في ان ريسيبيون ونخلطهم بالبغا ميكسور ولا جوست بالفوي. سي une recette très rapide et très facile. دونك نزيد الدوزيام، نحط السكر اللي هي قلت لكم 150 غرام تاع السكر، 150 غرام تاع السكر. نزيدو لا فاني، وهنا قلت لكم 100 مليلتر 100 مليلتر تاع الزيت و150 مليلتر تاع الحليب. دونك الحليب تقدروا تعوضوه بزوج بايط 3 بواط تاع ياغورت. لا بواط ترفد presque 100 غرام. دونك فوالا نميكسيهم، ونزيد لا فارين اللي هي 250 غرام تاع لا فارين و لو ساشي تاع لا لوفور شيميك. نخلط مليح، من بعد نزيدو لي بيبي دو شوكولا ونعمرو لي كيسات تاوعنا ولا لي فون هادوما. وشنو ما تعمروهمش مليح. دونك هنا سيو خلطوا بالمغرف قبل شويه، قبل ما باش ما يسوفريكم شويه لا فارين كي تلصق في البغا ميكسور، ولا ديروا في البلاندور. في البلاندور سي ميو، ارموا كلش على ضربه وخلطوهم. دونك فوالا نخلطوا مليح. هنا سي فاكولتاتيف، انا زدت لو زيست دان سيترون. كوم كان عندي لو سيترون سيتي لا سيزون تاع السيترون. نتوما لا كنتم مخبيين في الكونجيلاتور ديروا شويه اورانج ولا سيترون، سينو لا فاني هذيك تكفي. نزيد ميكسي اون ديرنيير فوا اي سي بون.
دونك شوفوا هنا لا تيكستور كيفاش تجيكم. دونك الا كانت كانوا الحبات تاع البيض تاعكم صغار، روحوا غير بلا قلع الفرينه. وإلا كانوا الحبات كبار بالك تقدروا تزيدوا شويه فرينه، 2 مغارف ولا. دونك هنا ما تعمروش بزاف سينو يسيحوا لكم شويه. دونك ديروا شويه زايد على النص باش يجوكم جوست. انا هنا كاين لي جاو لي عمرتهم ان بو بلوس كي لو فو. دونك ساحوا لي شويه في الفوق. دونك قلت لكم ان بو بلوس كو لا موitié، ميم با 3/4. دونك فوالا هنا جوغي دو ندير واحده اخرى وما نزيدهاش. دونك يخرجوا لكم 13 14 بياس. هادو ما يجوا كبار. لا درتو في الكيسات هادوك اوردينير يجوكم بلوس. دونك هنا كاين لي حندير لهم لي بيبي دو شوكولا من الفوق. كاين اللي تقدروا ديروا لهم لي زاموند ولا لي كاكاواتي فيلي. تقدروا ديروا لداخل مغرف صغير تاع لا كونفيتور ولا مغرف صغير تاع الشوكولا تارتيني. دونك فوالا. دونك هنا عندي لي بيبي دو شوكولا نوار شوكولا ولي. حندير كلكو زون بشوكولا بلي بيبي دو شوكولا. دونك هنا حندير مغرف صغير قلت لكم تاع الشوكولا تارتيني. من بعد ناخذ اون فورشيت ولا ان كوردون نطلعوا شويه لا بات من الفوق باش نغطيو هذيك لو شوكولا. هنا درت لي زاموندي فيلي. انا شوفوا كيفاش ندير نغطي ليجيرمون لو شوكولا هذاك وندخلهم للفور يطيبوا 180 دوغري واحد 20 مينوت بالك ان بو موان. دونك بالخف يطلعوا ويتحمروا. دونك هنا شوفوا في الفور قلت لكم هادوك كاين اللي يسحوا لي شويه في الفور مي سينو يجو فريمون. شوفوا حليت لكم لي بشوكولا يجو فريمون هايلين. ان شاء الله تعجبكم لا غوسيت هذه تاع اليوم وتجربوها وتدخلوا لي فوزافي في لي كومونتير. تهلاو بزاف بزاف في روحتكم. على بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.